ورجعنا لكم مرة تانية ولسه مكملين معاكم على الأساس علشان بلدنا. معانا مكالمة تليفونية دلوقتي قوية جدا، معانا المستشار عبد الله منصور. الو سيادة المستشار. مساء الخير. مساء النور. سيادة المستشار، بس عايزين حضرتك تقول لنا ايه رأي حضرتك في الأوضاع السياسية في الشارع المصري؟ مشهد كله مشهد فوضوي عبثي. لما تعرف سبب المرض ومش عايز تعالج المرض فأنت مخطئ. المرض بدأ ما قبل الدستوري. تمام. رئيس وزراء لا يصلح أن يكون رئيسا لحي. تمام. وزراء خليط من الناس اللي هم كانوا مع النظام السابق، اللي هو المفروض الولاد اللي طلعوا في 25 يناير بانتفاضتهم العظيمة عشان يفضوا على هذا النظام. نص مجلس الوزراء جاي من رجالة حسني مبارك، والنص الثاني السيد الرئيس عينه من الإخوان المسلمين. فده مشهد عبثي. ثم أتى بعد ذلك الإعلان الدستوري اللي كرس استبداد مش الرئيس مرسي، أي رئيس. يعني أنا أعتقد أن فرعون مصر ما كانش عنده كل هذه الصلاحيات، انه قراراته محصنه اللي فاتت واللي موجوده واللي جايه وبتاعت بكره. ولما استشهد بالدستور 56 الماده 190 اللي حصنت قرارات مجلس قياده الثوره، هو بس ما خدش باله انه ايامها ما كانش في رئيس جمهوريه، وما كانش في نص بيقول انه القرارات اللاحقه، يعني التي السابقه اللي احنا عرفناها خلاص. يعني في قرار طلع من مجلس قيادة الثورة انت حصلت مفيش مشكلة، انما اللي لسه جاي ما نعرفوش كمان، اللي ممكن يكون ايا كان بقى. الناس ما تاكلش ملوخية، انك تبيع نص مصر، انك تدخل مش عارف مين في سيناء، كل ده طبعا كلام عبثي لا يصح ان يكون في اعلان دستوري. مفيش حد قراراته محصنة. وبعدين انا عايز اروح يعني انا من حاجة انتقدك. لما انا باجي انتقدك انت ماسك قنوات ومحاصر القنوات الفضائيه في مدينه الاعلام، طب اروح محكمه، طب ما انت مانع المحاكم تحكم، طب اروح اشتكي ربنا تقول لي لا ده ربنا معاك انت عشان انت اخوان مسلمين واحنا كفره. فده كلام طبعا للاسف الشديد. يعني المفروض العقلاء في جماعه الاخوان المسلمين يعني ينصحوا الدكتور مرسي يقولوا له ابعد عنك عصام سلطان ومحمد البلتاجي وصفوت حجازي وعصام العريان ومحمد محسوب ومحمد فاجد الله وحسن درينس، هتلاقي انك انت هتلاقي الصوره متغيره. لكن للاسف انت بتشوف بعينهم وبتسمع بودانهم وبتتكلم بلسانهم، وعشان كده الحاله السيئه اللي مصر كلها فيها دلوقتي، مع طبعا تاكيد ان انا ضد حرق المقرات وضد اطلاق النار او ضرب اي شخص سواء من الاخوان المسلمين او من غير الاخوان المسلمين، اللي في الاخر بيكونوا كلهم مصريين. والمنشات دي اصلا سواء منشات تبع الاخوان او تبع سام او تبع المحاكم، دي كلها منشآت مصرية مملوكة لمصر وشعب مصر. لكن للأسف الشديد إنه اللي وضع البذرة بتاع حرق المقرات هم الإخوان المسلمين لما حرقوا مقرات الحزب الوطني، وللأسف الشديد اللي وضع بذرة إهانة الرئيس هم لما قالوا على حسني مبارك ابن الكلب الخنزير. فللأسف واللي وضعوا بذرة ضرب الناس بالجزم لما زعلانين من اللي حصل هشام اسمه رئيس الوزراء، اتعملتوا ده مع أحمد شفيق وراح يعمل يدلي في صوته ورفعتوا الجزم. هذه المدرسه انتوا اسستوها وبتشربوا من نفس الكاس اللي انتوا شربتوه. طب سياده المستشار مرتضى منصور، بس اطلب من حضرتك كلمه توجهها لكل القوى السياسيه اللي موجوده في مصر في الوضع الراهن اللي مصر بتمر بيه دلوقتي. لا، القوى السياسيه ما هو الناس فاهمه غلط ان يقدر ان ايمن نور يقدر او البرادة يقدر او اسمه السيد عمر اسمه عمرو موسى او حمدين صباح يقدروا الناس بصبعه يمشي. لا، الناس اللي انا شايفهم في اسكندريه طب دول بيتحكموا في اللي في القاهره، طب اللي في اسكندريه، طب في كفر الشيخ، طب في ازاي ده يا استاذ الفاضل؟ ده شعب مصر الحقيقي، واخد بالك؟ لكن الكلمه في ايد ده مش في ايد دول، في ايد الرئيس. بقول له حضرتك اول خطوه لو انا مكانك نمره واحد زي ما قلت دلوقتي، لا اسمع بودن عصام سلطان والبلتاج والاسماء اللي قلتها، ولا اتكلم بلسانهم ولا ارى بعيونهم. انما انا راجل عندي مؤسسه رئاسه وعنده فيها رئيس جمهوريه شخصيه قضيه محترمه، اللي هو قال لك انا مش موافق اصلا على الاعلان الدستوري. الخطوه الاولى الغاء هذا الاعلان المشبوه اللي قسم مصر، ثم ادعو بقى نقعد نعمل حوار انه نتكلم بقى في الدستور. طب ازاي ناجل الدستور والنص واضح ان انا المفروض خلال 15 يوم اقول لك اعمل اعلان دستوري ثاني، اللي بدل ال 15 يوم خليهم شهرين، وتروحوا على الشعب كل فئات الشعب وشيل اللجنه التاسيسيه دي واعيد الصياغه باقتراح صغير جدا. زي ما انا قلت قبل كده انه التخصص في الطب حتى، يا اخي انت هل سمعت انه دكتور
بيفهم في النساء او النساء يفهم في القلب. تمام لا سياده طبعاً. المستشار، حضرتك بس ممكن يعني تعقب لنا على الخطاب بتاع الرئيس امس؟ على ايه؟ على خطابه؟ اه لا، هو الرئيس امس ما قالش خطابه، كل اللي قاله ان هو عمل الاعلان الدستوري بسبب مرتضى منصور اللي قال لك المتهم في موقعة الجمل اللي خد براءه. عايز اقول له يا استاذ مرسي ما فيش حد يبقى واخد براءه واسمه متهم. ادي واحد. اثنين، ناس بيقولوا طب قول انت خدت على اسمك انت، لان الاخ البلتاجي والاخ سلطان قايلين الكلام ده كذا مره، وجورنان مش عايز اقشره واخد بالك بيطلع تحت السلم من نظام دار القضاء العالي. طبعا عشان ما حدش يظلم جورنان الاسبوع، لا هو فوق الاسبوع جورنان كده حقير نزل الكلام دون انه انا استقبلت في مكتبي المستشار الزندي والتاني الجبالي وحمدان صباحي وكل اكاذيب، لان مش حظهم ان مكتبي من ساعه ما اتسرق مرتين متعلق فيه كاميرات من الامن. فكلام كذب في كذب كذب، وعيب ان رئيس الجمهوريه للاسف الشديد يردد اكاذيب. وعشان كده قلت ما بقاش حاجه امبارح، هو الخطاب بتاع امبارح قال الاعلان الدستوري اللي تسبب في كل هذا الانقسام معمول عشان واحد، وقبل كده يعمل خطاب يقول لك انا 5 شايفهم من مستخبين ورا 6. كلام لا يليق ان يقوله السيد رئيس الجمهوريه. طب سياده المستشار، انا عايز بس من حضرتك يعني تقول لنا تعقيبك على كل المستشارين الرئاسه اللي بداوا يبتعدوا عن الساحه السياسيه دلوقتي ويقدموا استقالاتهم. تعقيب حضرتك ايه على بعد المستشارين؟ ما هو بعض المستشارين هو جزء كبير منهم كان مورطه، وجزء كبير منهم ما كانش بيقول رايه، لكن انا بحترم شجاعتهم وبحترم ان هم في الوقت المناسب او غير المناسب انهم انسحبوا وما رجعوش انهم يستمروا في مهزله. والتاكيد خلاص ما واضح دلوقتي ان الدكتور محمد مرسي كان يستمع لغير نائب رئيس الجمهوريه، لانه اعلن انه ما يعرفش حاجه عن الاعلان الدستوري، وكان يستمع لغير هؤلاء المستشارين والمساعدين والدليل كان انهم استقالوا. ولكن سياده المستشار بس ممكن حضرتك توجه كلمه للرئيس؟ نعم ممكن حضرتك توجه كلمه للرئيس؟ اوجه كلمه للرئيس اقول له انا بعرفك من سنه 2000 وكنا زملاء، كنا بنقعد جنب بعض في مجلس الشعب لمده 5 سنوات، يعني 5 في 10 اشهر يعني 50 شهر تقريبا، اضرب بقى شهر في 30 يوم. انا عارف ان هو راجل مؤدب وراجل متزن وراجل بيعرف ربنا، بس عايز اقول له اللي بيعرف ربنا يا دكتور محمد ما بيعملش اللي انت بتعمله ده. طب مستشار مرتضى منصور، بس ممكن في اخر حديثك حاجه بس تقول لنا كلمه للاذاعه علشان بلدنا؟ والله ربنا يوفقكم، ودي اذاعه محترمه وانا عارف ان ليها جمهور، واتمنى من شعب مصر انه يرجع صف تاني مره واحده، صف تاني، لان ولادنا لما طلعوا في 25 28 ما طلعوش عشان يبقى في استبداد وفي ظلم اكتر من اللي كان موجود. شكرا جزيلا سياده المستشار، بس وان شاء الله نطمع مع حضرتك تكون معانا ضيف في حلقه ان شاء الله قريب. ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله باذن الله. بنشكرك جدا سياده المستشار على المداخله ديت، وان شاء الله حضرتك تبقى معانا على الهواء على طول.